البنات شوفوا واش جبت لكم اليوم. اقراو غير les titres تاع ال live بركة وخشوا في الانستغرام تاعها، راهي في الجزائر. حوايج واش نقول لكم، واش راح نقول لكم، راني صورت غير زوز، صورت غير هادي والاخرى اللي حنلبسها لكم بعدها. اما الباقي يعني بديت غير vraiment بالخفيفات، قلت نبدا بالخفيف تاع ليه ومن بعد نحل لكم live ونبوستي les photos و les reels كالعادة. لا ما قدرتش، كنت تشوفوهم يا البنات والله ما حطيتهم كيما هكا، هام les sacs كالعادة. انا يجيني directement نحل ونوري لكم. ها والله les sacs ها هما، ما نعرف ان شاء الله باك ربي يقدرني ونديرهم لكم الكل. راح ندير لكم غير تاع القطيفه اللي راهم لقيتهم، يعني c'est bon واقفين محدين، بقاو زوز لازمهم يتحدوا. Merci beaucoup ma chérie، merci beaucoup pour les étoiles. حبيبه حبيبتي، ميرسي حبيبه، merci ma chérie d'amour. بارطاجيو ال live على قد ما تقدروا. شوفي يا حبيبه، هذه انسانه راهي في Alger وتعمل la livraison 58 ولاية وتبعت لفرنسا كيما بعثت لي انا، تبعت لكم ليكم الكل. وش نقول لكم يا البنات، والله العظيم مش normal حوايجها، حوايجها. راني بديتكم بالخفيفه. شوفوا هذه زيماه، ما عرفتها تاع سهره، ما عرفتها تاع رمضان. Merci beaucoup ma chérie d'amour حبيبه، ميرسي، كتر خيرك يا حبيبتي، كتر خيرك، يجعلك ديما نجمه في العلالي. قلت لكم يا البنات شوفوا، تقدروا تلبسوها سواغي هكا، هذه وحدها من هنا هك قطيفة، ها غير هك، غير من هنا بركة ما فيها حد شيء. Cintré يعني vraiment هاك كيما راكم تشوفوا. حتى اللي ما عندهاش الكار دير كان كيما نديرو الكل. تقدروا تلبسوها تكبوها، هذه تولي تلبس على زوج خطرات، فرنسيس وعرب، تكبوا عليها هذه، تحبوا تستراها ولا يجيكم يعني قاعدة على الراسي في الليل هكا. حتى كي نعودوا في عراسنا تاعنا احنا، شفتوا في الليل كي نكبوا العباية كي نعودوا سواغي وحطوا و classe، تقدروا تلبسوها وحدها، هذاك اللي من تحت وحده كيما هك، مع des gants noirs، des gants هذه السلسلة تاعي اللي هابطة من تحت، مع des gants noirs، حتى les gants noirs حتى لهنا ساتان ولا فضة. ومن بعد في الليل كون يخشوا رجال ويدخلوا يلبسوا الخاتم وديك يقطعوا على طرف، نجموا تكبوا هديه في زوز، تجيكم style يهبل. ما لقيت ما نهضر عليها، la robe، la robe تهضر على روحها، خموس عليك يعيشك يا ماما حنا، la robe راهي تهضر على روحها. ديروا لي متابعه، تهبلي تهبلي la robe تهبل. اي الحاجة تزيد تزيد النص في العبده واخدي كي تعود حاجة. الله الله، ضربت لها غير rouge à lèvres rouge برك، كحلت عينيا. هادي عملتها بقيله شعري عجل les photos parce que صورت vraiment beaucoup de choses. رمضان وجد لكم باش نبوستي كل يوم حويجه هاكم، تعرفي كي تعودي خدامه وام ولاد صاي ما عادش نجم، ما عادش خلاص عذرا تعرفوني قبل. تهبل يا عمري، merci beaucoup المليح ربي سبحانه. Max de partage البنات، كي تعود حاجة الله يبارك هكا تستاهل والله نبارطاجيوها عينينا مغمضين، يعني vraiment تستاهل. شوفوا شوفوا كيف الخياطة عزيزه هنا، وشي هو برك دايرته شوية عريض، دايرته عريض وتقدروا بس وفيه هذوك les كروشيات نصغروا ونقصوا فيهم كيما يحبوا. كم انا درك رقدوا الكل وقعدت وحدي من بقيله وانا ندير وحدي هكا ندير نعافر، قفلتو غير في الاخر قدرت نقفلو لهنا، mais après راكم تصغروا فيه وتنقصوا كيما تحبوا نتوما، ماهوش défaut ولا حاجة. تحل خلا هبني هذا بسيف درتو، كي تعود وحدك بشوية صعيبة. Partage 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 partage، ربي يعيشكم، بارطاجيو لها ال live باش vraiment تسهل وابونيوها الكل. لقيتها بصح كيف كيف قلتها في الاخر تبقى عريضة، mais اكم عن بالكم هي عريضة بصح c'est pas un défaut، هذا تقدروا تنقصوا فيه وتديروا كما تحبوا. ها قاعدة تهبل la robe تهبل، نزيد نهزها لكم، نزيد تشوفوا اللي جاو درك في ال live ما شافوهاش كاملة. ها هي كيفاه تجي من الداخل، قطيفة قطيفة. ها تقدروا كما قلت لكم تلبسوها مع les gants حتى لهنا وحدها، سواغي فرونسيس تتلبس، تصلح تاع عيد، تصلح تاع عيد، تصلح تاع رمضان. شوفوا راهي عامله stock، تلقاو عندها les couleurs، واللي تحب sur commande اي تقدر دير sur commande les couleurs اللي عندها. كنت تشوفوا الفوشيا، كنت تشوفوا شحال نلبس لكم او موديل ينسي في اخر، حتى من جلابه classe، جلابه موديل jamais شفتو jamais دار. Pourtant ما نحبش جلال بخلاها باش نكذبوش على بعضنا، Mais هادي مالفين كيبعثوا لي جلال ما نلبسهم لكمش la vérité، غير كتعود collaboration بين غير تاع جلالب الله غالب. Mais كي دوكو لي جلالب في des robes ما نلبسهمش، هادي حنلبسها لكم دوك، نلبس لكم les robes تاعها كل يوم. هادية vraiment انسانه. شفتوا اختي كي تبعت لي اختي طول نلبس لكم les robes تاعها كل وانا عيني مغمضه بلا ما نشوف واش كاين في ال sac. هادية كيف كيف c'est la deuxième fois نعمل لها une publicité. يعني عندها عام ولا اكثر. كي عملت لها الله يبارك تشهرت وتعرفت، و Alger كامل عاد ت commander من عندها، وعاد ي commander عندها الناس الكل. والله يبارك les modèles، تخشوا لل compte تاعها انستغرام اللي épinglé تو في le titre تاع ال live، راهي هذه تنسيكم في هذه. راح نقيس لكم اليوم الشيء اللي نقدر. انا بعثت لي 6 مالفه، كي بعثوا لك شفتوا البنات نقيس لكم 3، نقيس لكم 4 ونحبس. ليه ما يعجبنيش ما نديروش. Jamais قست لكم ياسر، يعني à part تاع عايدة ولا تاع اختي. هذه راح نقيسهم لكم الكل في 6، غير زوز اللي ماهمش محدين. c'était pas prévu ندير ال live، كنت حندير غير les photos ونهبط لها ال réel. mais والله العظيم ما شاء الله ما شاء الله، j'ai rien à dire. للغابه باكش كنتي حابة تقولي عنابه اختي حسن الظن، هيا معليش، قال انما الاعمال بالنيات. هاوش حنديرو؟ العنابه توصل الجزائر كامله، 58 ولاية توصل. top ربي سبحانه، توبي ربي سبحاني. ها بنتي لقيتيني قاعدة سهره فوق الواحد، لقيتي دركم داخله رجاجيل وقاعدة نشربوا، ولا لقيتيني à poil؟ روحي توبي انت ربي سبحانه ويزيك من سوء الظن. روحي انت يا بنتي، روحي يا خطايني، راهي عمال ديك. والله اقسم بالله اليوم نحط لك انها نحطك عند حدك، نقلب قد المساكه، نقلب ما تسويش علفه، نعطيك قد حجمك. غير روحي بالقدر، بلا ما نسبك، بلا ما نطيح من قيمتي، بس انتي نقلب قدك. يعني توبي ربي تقولها لي انا تايبه ربي، نخدم، نعبد في ربي، مصليه صلاتي، صايمه الايام البيض البارح واليوم وغدوه. غير توبي كيفي برك، غير عاملي صالحات، وقفي مع راجلك ومع ولادك ومع ماليك ومع اللي تعرفيهم واللي ما تعرفيكش كيفي انا، ومن بعد روحي احكي معايا. تهبلي الله يبارك، ربي يحجب عليك. سلام ma chérie، merci beaucoup. عمرك ما قدرتش حتى نحيها البنات، بخطاو يستنى فيكم. مش نقول نحيها l'étage، نهود ب étage، نهود لكم ب étage. يستنى فيكم العجب، حوايجي يهبلوا، اخترك منهم. واش نديرو بنتي؟ هاو ساعة ساعة لازم عبدي نسكت لهم، ديما ديما ساكته. ساعات ساعات العبد يعطيهم. ما كنتش انا دركا je justifie واحدة ما باليش بها، باكش قد فخدي بقد بنتي تقولي توب ربي، ن justifier لها انا مش تبت ولا ما تبتش. روحوا وانتم تبوا ربي، راني تايبه في دويرتي، قاعدة نخدم في خدمتي، نسترزق بيا بولادي. نوريكم العكس، normalement تدعي لي بالخير، تقولي روح يرحم الوالدين اللي جابوك، اللي قاعدة تورينا في القنادر ولبستينا وعلمتينا نطيبوا ونهزوا السكينه. نهضر على البنات الصغار اللي ما يعرفوش. انا تانا قاعدة نتعلم كيفي كيفكم، وانا تانا ن profiter من les codes promo ومن les bons plans كيفي كيفكم، من الناس اللي vraiment الله الله اللي يجيبوا حاجة بمصداقيه. donc on est tous pareils. صح، commandé ت من عندها ربعة قناطر، روعة روعة. بنتي أدي الإنسان الله يبارك، أدي خياطة وخياطه vraiment ما شاء الله، يعني تعرف التمتم. درت لها une publicité واحدة كي بدات في ال début، موهوبه موهوبه، يعني vraiment حوايجها c'est des créations. تخشوا لل compte تاعها تلقاو حاجة ما تشبه لاختها، وموديل ما تلقاوه ailleurs، و des modèles تاعها يجي هي من عندها الاول في ال classe. خاطرها المشاكل، والله بنتي خاطرني المشاكل وما نعرف لهمش المشاكل. كما تشوفوني ما نعرفش حتى répondre، ما نعرفش حتى نبرد القلب، ما نعرفش حتى نعاير، بس انا العيبه وساهل. bon اختينا ما عندك موديل اخرين؟ عندي، هيا دوك نجيب لكم les modèles اخرين وتشوفوا les modèles. الله الله، شوفوا البنات، والله مني عطيتها حقها، يعني قاعدين تشوفوا فيها ظهرت لي شويه. دوك تشوفوا les photos، les réels، بس درت لكم des réels يهبلوا. هذه عطيتها حقها في les réels وفي les photos. دوك نحطهم لكم وحكموا على رواحكم في الانستغرام. نبدا في الانستغرام، après يعني نحط التيك توك، وغدا نحط لكم الفيسبوك. الفيسبوك كم بديتكم بال live، كم انتم الاولين. خيطت لبنتي la robe هادي، زدتي بديتي لي الفكرة تاع الفولار. ها هي تاع الفولار تهبل. شوفوا هذا ancien galon، شوفي كيف مخيطاتو بالطريزه، ما طرزاتو منه فيه مدايره، يعني vraiment. salut ma belle، salut دايرين. partagez البنات، partagez يعيشكم. طب partagez. سوسو t'es belle، j'aime tout ce que tu. merci beaucoup، عايشك اختي، merci beaucoup. ن présenter لكم غير تصلح تاع عيد، تصلح تاع عيد، تصلح حتى تاع سواغي، تاع حتى تاع خارجه هكا الله الله، تاع عارضه معروضة هكا في عارضه الله الله. تكون نقيس لكم هادي mon coup de cœur aussi. كيما انا تعرفوني نموت على les couleurs fuchsia وهذوك les flashées. صح ال rouge à lèvres او مش معاها، parce que كنت نصور فيها كنت دايرتها مع rouge à lèvres rose، mais دركا الله غير مش حنبدل rouge à lèvres وانا live. شوفوا بركة وسطو، ومن بعد كي تشوفوا les photos دوك تفهموا. خاصني نلبس الملابس الداخليه، نطلع كلش، نحبك روحي ونجيكم. تهبل حتى في هبط هبطات، هو ساهله ماهله. هذه اللي حنلبسها لكم دركا robe papillon، لازم تتربط من الداخل، donc نربطها قبل ما نجيكم، خاطر ماني ساعات ننسى روحي، كاش نهار ندير بلعه في live. Oups، voilà، تهبل هذه الفوشيا اللي راح نلبسها لكم دركا، تهبل تهبل تهبل. ميمي بنتي ما كانت فيها، قالت لي ما نصورلكش كلش، ما قلت لها روحي ترقدي، غدوه دوك ندير لها live ونحط برك واش صورتيني، الباقي نحطوه غدوه. انا ما حبكتهاش مليح، ما قدرتش، كاش نهار يطيح ال portable يفضحني. Voilà voilà، شوفوا هديه مربوطة من الداخل، اهو تقلب الواحد. لو كان تفتحي live في التيك توك خير من هنا، وعليها وفي التيك توك تانا يطيحوا القدر. تيك توك شوفوا ما نقبوش على بعضنا، في التيك توك فيه صوارد حمراء. انا حليت ظهرت لي 4 ولا 5 لايفات، كنت زدت live واحد اخر نشري دار فيه صوارد حمراء، وما لعبت ما درت طوايش ما حد شي. Live في التيك باصح كاين اللي لاوي كاين اللي ما لاويش. البنات والله ما لاويش، كاين وحيد يجي ويهضروا غداير ماهمش normal خلاص، انا شوكاوني. Bon après كاينين اللي عندهمش principe، كاينين يديروا كلش، اللي ناض في الجوع واللي ناض كل واحد كيفاه. يا اختي انا ما نجمش، انا الشيء هذاك ما نجمش. ساعة نحل live تاع ماكله oui، بس تاع لبسه وقش يبداو يطيحوا القدر، والله يبداو يهضروا n'importe quoi هداير يعني، وفيه غاشي كبير. دخلوا لي les collègues، دخلوا لي la famille، دخلوا لي ناس نعرفهم منه ومنه ومنه، impossible نخليهم يشوفوا الشيء اللي يهضروا لي فيه، مش normal مش normal، بعيد ياسر على بعيد ياسر، عطيت يطيح القدر راح يعني vraiment خلاص. واو روعه، تهبل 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 البنات، هاي تهبل هبال مش normal. شوف شوفوا شوفوا شوفوا، كنت تشوفوا الغيل اللي درتو بها يا تهبل. شوف شوفوا منا وهي تتربط كيما هكا يعني من اللور، اي papillon papillon، تبان لكم صغيرة خلاص. شوفوا تبان لكم صغيرة، انا ما حبكتهاش مليحة، انا غير هكاك قاعد نزرب، تبان صغيرة خلاص يعني في واحد، والله ما هي مربوطة بها قاعدة تتحل. يعني كي تربطها مليح مليحة تجي تهبل، كي تربطها مليح انا ما قدرتش نربطها مليح. وحدي قاعدة ندير في كلش وحدي، mais تشوفوها هذا اي l'organza doublé باش ما تبينش، وهذا كيما راكم تشوفوا فيه simple et classe، قطيفة premier choix، ماهيش غالية البنات، هايلة الله يبارك، موديل روعه. الموديل هذا وفيه les couleurs aussi، قلت لكم خشوا je vous conseille البنات، خشوا لل compte تاعها اني بنجليتو انستغرام تاعها، خشوا وتشوفوا الشيء اللي عندها. كاين اللي دوك نلبس لكم اللي ما تحدوش، نلبس لكم الايامات الجايين، بالكش كان هداها ربي ترقد شوية وتنوض تكمل اللي هاني نصوره لكم نحطه لكم الليلة قبل ما نوض صباح، لكن ما هداهاش ربي غدوه عاد زيد نعدي بالي des roses، زيد تعدل لي شعري ونحط لكم غدوه. عندي des surprises ياسر يعني اللي ما تدوما لازم نحطهم لكم كل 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 كل. قبل ما نبدا نبوستي لكم في les recettes خليهم السمانه الاخرى، خاطر درك الناس الكل قاعدة تحط في les recettes، الناس الكل قاعدة تحط في les recettes، انا قاعد نسجل ونحط. كي تبقى سمانه على رمضان نحط لكم واحدة صباح واحدة عشية، واحدة صباح واحدة عشية، نشبعكم ونقرعكم. وفي رمضان نحط لكم en direct نحلوا live en direct كالعادة، ونحطوا les recettes تاعنا de A à Z en direct، حنا نحكيو ونقصروا. Voilà. Mais الساعة هادي نحي الشعر اللي حطيته، والله ما نحيا كلش يا اختي دركا صاي، غير ما تقولي ليش نحي، منحيه الدنيا كل، ما تقولي لي لا نحي لا ما نحيش، راني انا وحتى كنت نديره يا اختي. قال لك واحد عامل لحية الاخر عايب وباعه، حتى كي ندير يا اخي حطيته فوق شعري مش فوق شعرك. درك vraiment يعني احترموا ارواحكم، لبا وزيدوا تربيه، ربي يحميك من شر حاسد اذا حسد، امين اجمعين اختي، ليا وليك، نموت عليك، يحبك ربي يا اختي اللي حبيتيني فيه، ان شاء الله دوغا ان شاء الله يا ربي. ما باليش عاوه قلت ان شاء الله، mais ان شاء الله pour les recettes و pour les robes و pour les bons plans، جايبت لكم وجايبت لكم وجايبت لكم، غير restez branchés، راني جايبت لكم حوايج يهبلوا. الخدمة يا البنات، الخدمة راني قاعدة نببلي، روحوا روحوا، واللي مازالت ما دخلتش تخش الساعة هادي اللي كانت تتبعوا فيا من البلاد، اصبروا شوية سمانه ونحط لكم تاع البلاد، بس كونوا actifs، كونوا actifs. الناس اللي قاعدة تتقاتل عليها، الخدمة دي اللي قاعدة نحط فيها، انا قاعدة تتقاتل عليها. راهم وصلوا واحد des sommes يخلصوا فيهم. احنا كل يعني ياسر قالوا لي دوغا كيفاه، يعني الكل دخلوا انت ما دخلتيش. قلت لهم دخلت، كيفاه ما نخش؟ اني من الاولين اللي دخلت. قالوا لي كيفاه دخلتي ما زلتي تخدمي في خدمتك؟ انا خدمتي اني نخدمها pour plaisir، وانا فحله، اني فحله، اني خدامه. انا وين كان الرزق، وين كان الحلال، وين كان الحركه، وكان البركه، كل تلقاوني. انا اني فحله، اني خدامه. انا ما نبكرش، ما نصبحش على الطابله والقهوة jamais. كش نهار حطيت لكم سنية على الصباح ودرت لكم live ولا درت لكم story؟ انا على 5 تاع الصباح راني في les métros، ونبدا نخدم على 6، وعلى 3 نخرج من الخدمه، ونروح ننظف داري وندير الدراوات تاعي قبل ما يجي ولادي من القرايه، وننظف روحي ونزيد نروح ال Palais des Roses. la deuxième journée تاعي تبدا، ولادي يخرجوا من القرايه، la nounou تديهم مسح ال sport، نروح la Palais des Roses ونعدل روحي ونشيك روحي ونصور واش قادرة نصور، وزيد نجي هنا نطيب عشا ولادي، يجي ولادي نعشيهم نرقدهم. كيما راكم تشوفون معاكم طول tac au tac، خدامه فحله. مادام عاطيني ربي الصحة والجهد والقبول من عند الناس ومحبه الرسول ودعاوي الخير، والحمد لله يا ربي، مش ندير في حاجة شر وحاجه حرام في دوايرتي. راني هنا وراني خدامه، وراني ان شاء الله يا ربي نكون عند حسن ظن الجميع ان شاء الله يا ربي. يعني vraiment الخدمة هذيك تاع الشركة راني ما عدناش نسميه على ظروف خاصه. قال لك les influenceuses كاينين اللي راحوا شافوا n'importe quelle influenceuse وهضروا n'importe quoi. درك عدنا ما نجموش، رانا vraiment محصورين. بصح راهي قلت لكم وعاودت لكم وقلت لكم ردوا بالكم، الخدمة ديك راهي يروح نهار ويجي نهار، وعد الناس تتقاتل عليها وتعد بالمعرفه. رانا فيها، راهي عدت عليها ضرب القلمه. كي نحط لكم ال lien غير خشوا استفسروا شوفوا. ما خشيتوش دركا تخشوا غدوه، نهار اللي تخشوا تلقى روحكم مضيعين وقت. انا باش خشيت لها 3 شهور وانا publier، باش خشيت لها بعد 3 شهور ندمت كي ما خشيتش قبل، ضيعت وقت وضيعت صوارد كبيره. لا فحله، انا فحله، نقولها على روحي قبل ما يقولوا علي. انا فحله، عم بالي بروحي. نرقد ونوض حتى عيانه ميته، ال talon يقتلني ساعات، ال talon قدك ساعات يعود يسينيالي فيا، نحير نقولوا علاه. يعني قد نوري فيه غاب، نوري فيها في ماكله، نهضر في هضره يعني خاطي الناس الكل، اني خاطيني المشاكل. ما فهمتش علاه سينياليو لي وانا واقفة ب talon وتعب ووحد، وساعات نديرها avec plaisir، وساعات نكون المسؤوليه، لازم ندير حاجة الناس، ناس حابة تسترزق، لازمها ندير لها حوايجها، لازم تخدم على روحها. ساعات نعود مزايره ونجي ونديرو le sourire حتى لهنا وشعري معدول وحطي حطه، ودار ال signal فيا وال live يهود. نعود نقول لكم بارطاجيو ال live كالمساسيه اللي انا jamais قلت بارطاجيو ال live، heureusement ما نقولهاش كي نعود طيبه، بس حاجة للناس، على خدمة الناس، الناس تسترزق على روحها. ان شاء الله ربي يرزقكم كل مال الحلال. نقولها بارطاجيو وبارطاجيو، خليو الناس تسترزق، خليو الناس تخدم على روحها. اللي مش حاب يتفرج يخرج على روحه، بس ال signal او ما عنده وعلى او يجيبها لكم ربي. يعني vraiment والله يجيبها لكم ربي. قال لك قطع الارواح الاعناق ولا قطع الارزاق، هاي معروفة. ما شاء الله ربي يبارك فيك، متتبعة متبسة، مرحبا بأختي. la robe ها هي، la robe تهبل، la robe راهي taille unique papillon، تلقاوها عند La Coquette، اسمه le compte تاعها La Coquette في Alger. راهي تبعت ل 58 ولاية، عندها stock واجد وتقبل sur mesure aussi، و les couleurs اللي تحبوهم الكل. ما شاء الله عليك يا الزين. من ليندا فرعون حبيبتي الغالية، السلام عليكم، من فضلك دواء التنحيف. جايكم جايكم، اصبري سمانه وتشوفي دواء التنحيف. هاكم قاعدين تشوفوا، جايكم. انا كي كملت la boîte تاعي وراني vraiment في مع الكولاجين هذاك، ما نسبلش فيه parce que ال collagène راهو franchement خير منه ما كانش، وقاعدة نعاون في روحي بواحد اخر مش تاع تنحيف، يعني هبط la rétention d'eau. mais او جايكم وجاي للبلاد aussi ال collagène. كنت نقول لكم ما نقدرش للبلاد، هاني فركت ولقيت لكم ال lien تاع واحدة تهبط للبلاد، يعني تهبط vraiment مضمونه مضمونه sûre، تهبط لكم وتبارطاجيو الناس البلاد وتبارطاجيوني انا وطاقيوني، نحط لكم في la story باللي راه وصلكم. راني سمينه بزاف. دوك تشياني يجيك رمضان ما تاكليش، كلي سلاطه يا اختي، كلي سلاطه، كلي اشربي الماء. ساعات العقل تاعنا il confond entre la soif et la faim. ساعات انا عطشانين ونحسبوا رواحنا جيعانين، كي تجي ياسر شبي كاس ما تروح لك ساعات. خدي رايي، والله والله راني خبره في الحوايج دي، ديما في القمه. انا واحدة من الناس اللي حق c'est bon حبست الماكله، حبست الدنيا كلها، انا 40 سنة وانا ناكل فيها براك، دايما في القمه. قريتها. bon البنات نبدل لكم، شوفوا راني حنبدل لكم، راني حنبدلها نلبسها درك live direct، والله ما لبستها. هادو ماني صورتهم الزوز هادو الاخرى درك. بارطاجيو والعمل على ربي ان شاء الله. ما ما تغيريليش، parce que عم بالي بك الله يبارك حاطه حوايجك، حوايجك ديما راهم حاطه وديما في المستوى. هذه راهي جلابه، وجلابه تهبل. قلت لكم يا البنات راني ما نحبش انا جلاب، بس هذه غير نشوفها برك معلقه في cintre، هاني راح نقيسها لكم. يعني ال rose بال rose، ال rouge بال rose، انا غوج في فمي وال rose في قشي. شوفوا البنات صباط يا وراكب، شوف هذيك الجلابه، هذه راهي خيطتها هي البنات قطيفه. شوفوا كيف متحوفه. هذا كله عم بالهم بيا انا اللي يخدم معايا كل عم بالهم بيا، عم بالهم بيا باللي نموت على ال rose، هذيك يحطوا لي كلش في ال rose. شوفوا هذيك الجلابه، شوف هذيك الحطه تهبل تهبل تهبل، الجلابه تهبل. ام يارا يا عمري تهبلي، يعيشك يا ليندا، يعيشك ma chérie، عينيك المليحه مام. يا ردي عليا على النبيه كحل بشحال وشيا. والله يا اختي راني نوريلكم، انا ما نعرفش les prix، انا قالوا لي les prix، انا سقسي على ال prix قبل ما ن présenter لكم الحاجة باش نعرفها بقداه، ما نحط لكمش حاجة انا اللي خارجه على الموضوع في les prix، impossible. هذه حطها في بالكم، نعرف les prix الكل ونعرف عم بالي بكم نتوما تعرفوا كلش. donc كي نشوفها ال prix تاعها معقول، بصح عندي ست حوايج قادر نعطيكم prix دار prix اخر، ما نخاف نغلط في les prix، هذه واحده. ونخاف ياسر تانا ينكسروا les concurrents، يوليو عندهم حق حتى كي signaler و les concurrents كي نكسروهم، parce que ديما نجيب لكم les bons plans و les prix يعني رخاص. البنات شوفوا الساتان تاعها قطيفة بال satin soleil، les manches تاعها ها شوف تهبل. قلت لكم البنات نخاف اي في l'argent ب l'argent البنات، حتى la fente تاعها صغيرونه تاع رمضان، يعني رمضان رمضان وعيد. الكحله عجبتني صوتي باها، نصور باها قصدك؟ اني صورتها ودرت لكم فيديو ودرت لكم غير ودوك نحطها لكم après le live directement، وتشوفوا اللي مازال يستنى فيكم البنات وشي اخر خلاص يهبل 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 ياسر. نقيس لكم الثلاثة الاخرين بربي ان شاء الله lundi، نخليو 2 jours ونزيد الثلاثة الاخرين نصوروهم باذن الله غدوه، parce que دركا الميمي رقدت وميمي هي اللي تصورني. دوك هادي نعمل بها هكاك برك des vidéos وحدي بلا شي فوتو بلا حد شي. الاخرين راني صورتهم. نحبسوا ال live هنا parce que vraiment يهبلوا يهبلوا، وكون نهضر عليهم مش نهضر ما نعطيهمش حقهم. الاخرين زوز لازمهم تحديده خفيفة parce que حاكمين la forme تاع التطبيقه، هذوما قطيفة يقعدوا كيما راهم. هذيك الاولى اللي قستها لكم موسلين ما تتمركزش. الاخرين satin، ال satin المليح هذاك premier choix كي طبقاتو c'est normal، بعثتهولي من البلاد حتى لهنا، يعني قعد مده باش وصلني. Donc c'est normal قعدت حاكم هذيك la forme تاع التطبيق، لازمني نحدو quand même باش نوريهولكم présentable. الله الله نصوروا صح ونديرهم غير بصح راهم مش نقول لكم هادوك عيد تاع العيد، عيد عيد تاع العيد، باش ما فيهم حتى هضره. عيادي عيادي وملاح ياسر، ملاح ملاح يعني مش تمسخير. عذرة كاينه وحده وصاتني قالت لي قولي العذرة انت انظف وحده في les réseaux. والله كاين وكاين، ربي يعيشك وربي ينقض عرضك كلها وربي ينظفنا كل من الداخل ومن برا. وش حنقول لك، merci beaucoup، ça me touche et ça me fait plaisir quand même، ça me fait plaisir. وان شاء الله يا ربي نكون ديما عند حسن ظنكم، ونكونوا ديما يعني واحد ما خير من واحد، نكونوا كل كيف كيف، كلنا ملاح ان شاء الله يا ربي. بنات بلادي كل زيادة فيا، كل زيادة فيا، كل ان شاء الله يا ربي نكونوا كل كيف كيف، واحد ما خير من واحد. تباني فحله؟ لا فحله ما نبانش فحله، نقولها لك انا تدعم من عندي، فحله وفحله، فحله تاع الصح، فحله في كلش، في كلش فحله، فحله تاع فحله يعني بنت الفحوله مش تمسخير. كيفاه نقولها لك يعني بكل ثقة في النفس، وانا عندي يعني vraiment ثقة في روحي ما نجمش نوصفها لك. فحله فحله اللي كيما تقول هذيك اللي جابتها امها. سلام فيهم les tailles، normalement فيهم les tailles، normalement فيهم les tailles. Déjà هذه قالت لي اي تلبس من 36 حتى 44. الاخرين taille unique اللي قستهم لكم الزوز الاولين راهم taille unique. الاولى خلاه كبيرة تلبس ثلاثة عباد، تلبس حتى taille 60، كبيرة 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 vraiment. Pardon. اللي بعثتها لي معاها سمينه ياسر، سمينه سمينه سمينه، كي نقول لكم اسمن من السمان الكل، اسمن من السمان، هي ما تعرفش la taille تاعها حتى المسمينه. قالت لي قصتها، قالت لي جاتني تهبل، قالت لي ما فهمتش روحي، قالت لي جيت نسخف. تخش هذاك القطيفه اللي من داخل تطوط خلاص، تولي قد كيما تحبي، تدخلها من تحب تدخلها من. Tellement تطوت. واللي من الفوق كب والبس هاكا. شوفوا تحت كيف كيف ها. بنات اللبه بارزه، كل فحلات، اقسم بالله. يعيشك يا مفيدة ادريس. Voilà، اللي يعرف يما يعرف خواتاتي. الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. ربي يحفظك ويعطيك صحتك ويبعد عليك اولاد الحرام، امين اجمعين. اختي merci beaucoup، يعيشك، الله يبارك، تهبل يهبل. Merci beaucoup، merci، يعيشك اختي. Donc نخلي هادي باك نتقرح على ما تجي تصور لي هادي، لكن ما حبيتش ندير لكم les vidéos tout de suite. نحط لكم ساميكا. Merci beaucoup pour les étoiles. Donc وانتي اللي ملاحة دوغا، يعيشك اختي، ميرسي، بعينيك الملاح اختي، ربي يعيشك. شحال تخلصي في المطار كي تفوتي الكيلو مسموح؟ والله يا اختي كاينه 750 من هي الفاليزه تاع 12 كيلو، non، تاع 20 كيلو. كي تفوت ال 20 كيلو تولي تخلصي اكثر. خلوطه الحصولي خلوطه. انا نعطيهم الصور نقول خلصوا روحكم ورجعوا لي الصرف وفريت. انا ما فهمت حتى شيء هنا والهي، ها هنا والهي. يعني vraiment للناس الكل، مش غير احنا، مش غير Air Algérie، اما كل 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 les compagnies كل زادوا في البحر. احنا تنا كترنا، رانا كلش نديوها يا اختي. كنت معانا اول خطره كي زوجت براجلي هذا ما عندوش العقلية تاع يدي، هما يديو الكبر، يهزو cabas فيها قش و les sous-vêtements تاعو pour trousse de toilette ويروحوا vacances، يديو quelques cadeaux souvenirs. كي يعودوا عبد هذاك عندهم ياسر ما شافوه، عمام عمي سنين، وعم بالهم بروحهم ما يزيدوش يشوفوه، يديو له cadeau. انا نهار هذاك déjà عام وانا نلم، كنت نشفع لها enceinte بالياس ولدي، والله نحكيها لكم، نحكي لها الصباط. كنت enceinte بالياس ولدي، عام وانا نلم الكاباوات تحت السرير، تحت ال fauteuil، تحت الواحد، ورا ال fauteuil، ورا تحت السرة تاع دري، في البلاكارات الفوق، في البلاكار ندخل دك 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 دك. نهار اللي جيت رايحة للبلاد، راح باش يجيب الطوموبيل من الكراج، نشفع لها كيما درك، راح يجيب الطوموبيل من الكراج باش نبداو نعمراها، خلى ثلاثة أربعة فاليزات في الاخر. انا عيطت لزوز من صحاباتي، قلت لهم ارواحكم كوكم جبتوا لي فاليزات نديهم لماليكم. فاهمه معاهم، ما جابوا لي والو مساكن، والله ما جابوا لي حتى، عملهم بيا باللهنا مش لهنا. جاو، نشفع لها كيما درك، جاوني قاعدين ولعبوها هكا يحطوا ويلموا. حكمت انا جبت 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 جبت، شو نقول لكم، الصاله للفم، الصاله والله déménagement، والله خسر فيه déménagement. تشوكه تشوكه خش هكا. قلت له نعم، جابوا لي حوايج ديهم لاماتهم، عطاوني الصور باش نخلص الواحد تاع ال bagage. قال لي oui mais y a aucune voiture qui prend tout ça. زاد كراي فان كبيره. عيط له، انا ركبت معاه تاع les vans وهو عمر هذاك الواحد. رحنا، كي روح راح يسقسي في ميمي واسين. ميمي قالت لي يا ماما، قالت لي حل في البيبان تاع الكوزينة ويشوف est-ce que حتى البيبان ديتيهم ولا لا. يخسر فيا ديت كلش، démonté ت كلش. قال لهم يسقسي فيهم، يقول ما حتولي امكم. ظهرت لي راحت، ما بقاتش تزيد تولي، اقسم بالله. شي له شي، احنا نروحوا كيما كاكا البلاد، كلش نلمو برك ونحطو، حتى ال rouleau de film نهزوه، اللي نلقاو قدام نهزوه، البايط تاع القهوة المحلولين المقفولين، كلش نديو. الدنيا كل ريحه فرنسا كلها نديوها. سيميكا عمرتني بالليل واحد، اقسم بالله الراجل خسر فيا مبقيتش نولي. Voilà les filles، هذه احنا في فرنسا كيف ما هو، نجيبوا لكم وندوا لكم ونحطوا لكم ونديروا لكم، وهذا يخزر تاع هذا، هذا يقول لك مدت الاخر اكثر مني، وهذا مدت الاخر اكثر مني، وتروحي بطرف كمون وطرف تبلو كروية شريتهم بصواردك، وتروحي كلهم متغشين منك خاطر ما عطيتي الاخر اكثر، وهذاك انا عطيتوش اكثر، وهذاك عطيتيه la marque، والاخر عطيتيه تاع ال marché، والاخر كل حكايات، حكايتنا كلهم كيف كيف، يعني واحد ما يكذب على واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نقول في الامان البنات، نحط لكم les reels، نكمل نصور هذه نديرها بركه. حتى حضرتك عسل، الله يعيشك اما حنحل ايامك، merci beaucoup. المهم البنات نخليكم، والله c'est vrai c'est vrai، هلا مش c'est vrai ليندا، هاك شي الله غير بدك وشي اللي كان. Bon les filles، اني حطيت لكم le lien تاع الانستغرام تاعها، حطيت لكم كلش، تهلاو فيها، روحوا خشوا الانستغرام شوفوا واش مازال، وانا الباقي دوك نحطه لكم dans 2 jours بربي ان شاء الله، ملا كان مش demain après-demain.